يمسحه كوابل الصيب. عطر فؤادك بالكتاب وآيه، واملأ حياتك بالصلاة على النبي، واملأ حياتك بالصلاة على النبي. بهما ستدرك في سفينتك الهدى، في مرفأ العيش الهني الطيب. آي الكتاب خمائل غناءة، باليمن والبركات لما تحجبي، باليمن والبركات لما تحجبي. أما الصلاة على الرسول فربوة، يسمو لها من رام خير المطلب. وعلى النبي الله صلى مثنيا، وملائك أنعم بهم من موكبي، وملائك أنعم بهم من موكبي. والمؤمنون بربهم ونبيه، صلوا على بدر التمام المعجب. صلى الإله عليه سلم كلما سبح الخيال إلى الفضاء الأرحب، سبح الخيال إلى الفضاء الأرحب.